السلام عليكم، أهلا بالجماهير المنتخب التونسي والرياضة وكرة القدم التونسية. اليوم نصلوا صلاة الجنازة على الكرة التونسية وعلى المنتخب التونسي. بكل صراحة، جامعة، مكتب جامعي فاشل، ووزارة أفشل منها. الوزارة ساعة هم مقررين باش يعملوا مدرب تونسي، donc يخرجوا القرار ويقولوا راه مدرب تونسي. علاش يلموا في العباد واللي لموهم الكل ما يعرفش؟ ما فهمتش انا، ما عندهمش موقف. كلهم كانوا ينادوا بمدرب اجنبي، اليوم ولوا معناها موافقين على مدرب تونسي. ومع المدرب التونسي ما نجحناش. كان تتذكروا من 98 حتى ل 2006 2008، تونس مع مدرب اجنبي كان ترتيب المنتخب التونسي ما فاتش المرتبة 27 28. وبعد الفترة ذيك شدوها مدربين توانسه. تونس، المنتخب التونسي تو الترتيب نتاعنا تضرب في اثنين، تو في المرتبة 46 ولا 47. النتائج راهو، التاريخ راهو واضح والنتائج ما تكذبش. نتائجنا فشل في جرة فشل في جرة فشل مع المدربين التوانسة. اللهم انتم تحبوا في كل compétition، في كل تظاهرة، في كل كاس افريقيا، كاس عربية، في الشان، تحبوا المشاركة للمشاركة. بروا حطوا اي واحد، ما مش بشرط هي يكون مدرب كبير ولا صغير، اي مدرب كان بروا تشاركوا للمشاركة. معناها انتم تحبوا توفروا الفلوس وما تحبوش المنتخب يجيب النتائج، تحبوا تشاركوا وكاو، وبعطينا نخسروا اقل ما يمكن فلوس. خسارة فينا احنا كمواطنين توانسة باش نتفرجوا في منتخبنا باش يتوج بكاس افريقيا، باش منتخبنا يجيب نتائج باهيه، وباش نرفعوا روسنا احنا ما بين الشعوب العربية على الاقل اللي ما نجموش، ما عادش نجموا نخلطوا عليهم. فاتونا برشا، فاتونا ياسر ياسر ياسر، فاتونا، ما عادش نجموا نخلطوا عليهم. هذا كله من سوء التصرف، وما عندناش حكمه وما عندناش استراتيجية وما نجموش ننهض بكره القدم التونسية. ما عندكمش اصلاحات، ما عندكمش رؤية للاصلاح، وما عندكمش هيكله رياضية على قاعدة باش تنجموا تصلحوا وضع الكره التونسية. شوفوا ملاعبكم كيفاش، وشوفوا بطولتكم مش تخرج، وشوفوا منتخبكم هذيك الزبدة نتاع البطولة نتاعكم. لكن مش عندنا لاعبين ينشطوا لبرا، رانا ما نجمناش حتى نلعبوا حتى ربع ساعة مع المنافسين نتاعنا. وهذاك اكبر دليل على النتائج الباهته، النتائج التعيسه اللي قاعدين نجنوا فيها تو. بصراحة مكتب جامعي والله احشموا على ارواحكم، استقيموا. فاشلين، وين ماشيين من الوزارة؟ انتم فاشلين، مش باش تعملوا حل. انتم الحل لكم ما عملتوش وقت اللي انتم مع المنتخب، واليوم وليتوا معناها انتم تعرفوا تعملوا الحلول. يا ودي يكرم لحيتك بيدك، برا استقيل، فشلت استقيل. فماش شوفوا الاوروبيين، حتى كي يوخر ال train، يوخر المترو 2 دقائق، تلقى الوزير، وزير النقل يستقيل ما غدوه الصباح. انتم ناس تحبوا الكراسي، مكبشين بيديكم ورجليكم وبسنيكم في الكراسي، وانتم نجموا تعملوا حتى شيء. تحبوا كان البهرج والاعلام والاضواء، ونتائجنا الى الوراء. بصراحة الله يرحمك يا كرة قدم في تونس، الله يرحمك يا رياضة تونسية، كل في الجيدو، في ال basket، في ال hand، في ال volley، كل الرياضة التونسية صلينا عليها صلاة الجنازة. أنا والله لا عدت نستنى مرة يقولوا لي المنتخب يلعب، ما عادش نمشي نتفرج، ما عادش نحل التلفزيون نتفرج، لأنكم أنتم مسؤولين تعساء فاشلين وما تحبوش الحل، فهمتني؟ تلوجوا على أقل زوز، والشعب ما يحبش، ما يهمكمش فيه، ما عندهاش حق يفرح، ما عندهاش حق يشوف المنتخب ينتصر. يا رسول الله، برا يزيني خويا، قص الفيديو هكا.